السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بالجميع في سلسلة الطائرات المسيرة، كيف تبنى وكيف تعمل. وفي هذا الدرس بإذن الله حنقوم ببناء وتجميع هيكل الطائرة الرباعية. زي ما احنا شايفين هنا عندنا الأجزاء الأساسية لبناء هيكل الطائرة. في البداية عندنا الجزء السفلي للهيكل، وهذا الجزء يحتوي داخليا على موزع الطاقة الباور ديستريبيوشن. والباور ديستريبيوشن يحتوي على عدة منافذ. عندنا المنفذ الرئيسي للتغذية حنوصل فيه البطارية، وعندنا منافذ فرعية تحصل على تغذيتها من التغذية الرئيسية، والتغذية الرئيسية حنوصل فيها البطارية، والمنافذ الفرعية للتغذية حنوصل فيها متحكم السرعة ESC. وزي ما قلنا هذا الهيكل يحتوي داخليا على موزع الطاقة، لكن في حال انه الهيكل اللي انت بتستخدمه ما يحتوي على موزع للطاقة اللي هو الباور ديستريبيوشن، فتضطر انك تشتري موزع للطاقة خارجي زي هذه اللوحة اللي موجودة عندنا، الباور ديستريبيوشن بورد. وبنفس الطريقة بنفس المبدأ عندنا اللي هو المنفذ الرئيسي للتغذية، وبعدها عندنا هنا منافذ فرعية للتغذية. وطريقة بناء الهيكل بشكل عام حيكون كالآتي: في الجزء السفلي للهيكل في هذه المنطقة حنحط البطارية، وبالنسبة للأذرع حنحطها بهذه الطريقة أو نثبتها بهذه الطريقة زي ما احنا ملاحظين. وفي كل ذراع راح نحط اللي هو المحركات بهذه الطريقة. في كل ذراع راح نوزع المحركات على كل ذراع. وبالنسبة للمتحكم السرعة ESC فحنوصله في الديستريبيوشن بورد اللي هي لوحة توزيع الطاقة، وحنربطه في نفس الذراع، حنربطه من الأسفل في نفس الذراع. بالنسبة للجزء العلوي للهيكل حيتم تثبيته بهذه الطريقة، وعندنا حيكون هنا في الجزء العلوي اللي هو متحكم الطيران الفلايت كنترولر، والشيء الثاني حيكون عندنا في الجزء العلوي اللي هو الريسيفر المستقبل. هذا بشكل عام طريقة توصيل أو بناء الهيكل. والآن حنبدأ في عملية البناء، لكن اختصارا للوقت راح أسرع الفيديو وبعدها نرجع مرة ثانية.
الآن وبعد ما انتهينا من تجميع وبناء هيكل الطائرة، نلاحظ هنا أنا خليت بالنسبة لي الأذرع البيضاء هي مقدمة الطائرة، والأذرع الحمراء هي مؤخرة الطائرة، وبالتالي ترتيب المحركات حيكون كالآتي: عندنا هنا المحرك الأول، المحرك الثاني، المحرك الثالث، والمحرك الرابع. والمحرك الأول حيكون باتجاه عقارب الساعة، المحرك الثاني حيكون بعكس عقارب الساعة، والثالث حيكون باتجاه عقارب الساعة، والرابع حيكون بعكس عقارب الساعة. وبالنسبة لتوصيل المحركات في متحكم السرعة اللي هو ESC، فالمحركات اللي تشتغل باتجاه عقارب الساعة توصيلها في ESC متحكم السرعة حيكون بشكل مباشر. الطرف اللي في اليمين حيكون مع الطرف اللي في اليمين، والطرف اللي في النص حيكون مع اللي في النص، والطرف اللي في اليسار حيكون مع الطرف اللي في اليسار. أما المحركات اللي تشتغل بعكس اتجاه عقارب الساعة حنبدل توصيل أي طرفين. ممكن الطرف اللي في النص للمحرك حيكون مع الطرف اللي في اليسار لمتحكم السرعة، أو الطرف اللي في النص للمحرك مع الطرف اللي في اليمين لمتحكم السرعة. فتبديل أي طرفين راح يشغل لك المحرك بعكس عقارب الساعة. وزي ما انتم ملاحظين أنا هنا موصل اللي هو المحركات في متحكمات السرعة اختصارا للوقت. الخطوة التالية اللي عندنا إنها حنربط متحكمات السرعة ESC في نفس الأذرع، وحنستخدم هنا اللي هي المشدات أو الأحزمة البلاستيكية. هنحط ESC بهذه الطريقة، وناخذ واحد تاني نحطه للأسلاك نفسها بهذه الطريقة. وعندنا هذا الطرف بنفس الطريقة. الآن ممكن نشوف من الخلف أصبحت بهذا الشكل زي ما احنا ملاحظين. وباقي عندنا اللي هو للمحركات توصيل المراوح. توصيل المراوح حيكون آخر مرحلة قبل عملية الطيران إن شاء الله. بالنسبة لمتحكم السرعة أو عفوا متحكم الطيران اللي هو الفلايت كنترولر حيكون في هذا الموضع. ونلاحظ هنا عندنا سهم باتجاه الأعلى. السهم عادة لازم يكون باتجاه مقدمة الطيارة. يعني لو حطيت الفلايت كنترولر بهذه الطريقة ما راح ينفع، لو خليته بهذه الطريقة ما راح ينفع. لازم اتجاه الفلايت كنترولر على حسب السهم يكون على مقدمة الطائرة اللي هي الأذرع البيضاء. وبالنسبة للرسيفر المستقبل هنحطه في أي موضع. على سبيل المثال هذا الموضع مناسب، أو ممكن نحطه أسفل في هذا الموضع، لكن هذا الموضع مناسب. والحاجة الأخيرة اللي عندنا اللي هي البطارية. البطارية حتكون في الجزء السفلي بهذه الطريقة، وبالتالي نقدر نوصلها في مصدر التغذية الرئيسي من هذه الأسلاك اللي هي البنانا بلاجز. ويكون كده انتهينا من تجميع وبناء هيكل الطائرة. وفي الدرس القادم إن شاء الله حنتعرف على طريقة توصيل المرسل بالمستقبل، الترانسميتر بالرسيفر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.